السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير اخوان. طبعا شرحنا شلون ترفع نسبة ال headshot وما هو السر يعني اللي خلاني اجيب كلات عالية وهيدات دقيقة. قبل كان تحديث مال ال TPP ترفع ينطيك هيدات مال المنظور ايباد، تمام، وال FPP كان بي ضياع ما تخلي. هسه بهذا التحديث الاخير هو خربط كل الموازين، ما عاد نعرف من وين اللي يرفع ال headshot واللي يقلل نسبة ال headshot، تمام. هاي وحدة. هسه من جاء تحديث الاخير هسه اللعبة استقرت، رجع ال damage طبيعي، الهيدات طبيعي، تقدر توقع اثنين ثلاثة بنفس اللحظة. مثل ما تشوفون انا جاب 21 kill، قلت خل اصور حتى اشوفكم الهيدات وال ال damage. حلو، هسه يعني مثل ما تشوفون اللقطات والهاي. فاني ترى خلوها بالكم، من اصور يصير عندي هبوط بالفريمات. هاي نعرف انت من هذا. شوف هنا اعطيته headshot، ما جاني ال kill، للعلم ما جاني ال kill، وهذا السبب انه عندي هبوط بالفريمات، ف damage ي قل هنا، تمام اخوان. راح اخليكم ويا المقطع، شوفوا للنهاية وشوفوا شلون مخلل، قد مخلل ال FPP وال TPP قد، تمام اخوان. خلنا نشوف.